اولا خصك تعرف وزارة الصحة انه كل شيء عندها سواسيه، كي الطبيب، كي الممرض، كي التقني، كي المتصرف، كي الاداري، وخصها تدافع على الحقوق ديالهم كاملين، ولا سيما حنا في اطار ورش اصلاحي كبير، وخص العقلية ديالنا تبدل. اليوم ما نبقاوش كنخدموا بنفس النمط. بطبيعة الحال خص تكون عندنا ثقافة ديال الحقوق، ولكن ثقافة كذلك ديال الواجبات. نفس الشيء، نهضر على الحق ديالي ولكن كذلك نهضر على الواجب ديالي اللي خصني نعمل به. احنا خدامين في حوار مع الفرقاء ديالنا الاجتماعيين. يعني الا لاحظتوا انه من بدا هذا الاصلاح وكان ديما واحد المقاربة تشاركيه وكنعملوا اليد في اليد، وحنا متفقين على ان الممرض اليوم خاص كذلك الاجر الثابت ديالو يتغير، وحنا وزارة الصحة متفقه عليه. حنا راه هو في طاولة الحوار مع السيد الوزير المعني بالامر، واللي مقبلين عليه ان شاء الله في الايام المقبلة غادي يكون واحد النقاش. كنا اتفقنا في اطار الحوار الاجتماعي باش المسالة ديال l'indemnité de risque ومسالة ديال الاجر الثابت غادي تجي في الطاولة في 2024، ولكن حنا دابا ولات l'anticipation، لان كنهضروا عليها ما بقى لنا والو اخر السنة باش نساليو. ثانيا، ان هادشي هذا ما عنده علاقة بال GST ولا ماشي GST، كان عنده علاقة بالممرض، لان سواء جا GST ولا ماشي جا GST تتبقى يعني التطور ديال comment on appelle ça، l'évolution dans la fonction publique كيبقى. ما كنفرقوش ما بين la fonction sanitaire و la fonction publique، حيت واحد المغالطة كبيرة ملي كيقولوا la fonction sanitaire جات غادي يحيدونا من الوظيفة العموميه. هادشي راه ما كاينش. la fonction sanitaire داخله في الوظيفة العموميه، انما كتعطينا الاختصاص للقطاع ديال الصحة بحال اللي تعطى الاختصاص للقضاء، بحال اللي تعطى الاختصاص لبعض القطاعات الاخرى، ولكن كنبقاو عندنا نفس المسالك. المسالة اللي طرحتي ديال التقاعد، واش مسالة استثنائية للقطاع ديال الصحة؟ ماشي استثنائية ديال القطاع الصحه، ال RCAR وال CMR. اللي نقدر نقول لك اليوم في التحول اللي غادي يكون ما بين ال CHU وال GST، حتى حاجة ما غتبدل. والناس اللي كاينين في ال CMR يبغاو يبقاو في ال CMR يبقاو في ال CMR، ما غيقيسهمش يردوهم في ال RCAR في انتظار الاصلاح ديال الصندوق ديال التقاعد. لا، ما يمكنش تجي دابا اليوم وتحيد كلشي من ال RCAR وتقول كلشي غيدخل لل CMR وغدير faillite ل un système. اذا ما يمكنش الاصلاح ديال صناديق التقاعد، ما يمكنش يكون اصلاح بواحد بواحد، خصو يكون اصلاح شمولي لانه كيتكاملوا بعضياتهم. ولكن واش ما كاينش حلول اخرى؟ الا كنتي في ال RCAR، واش ما عندكش حل اليوم باش تكون عندك تقاعد تكميلي وتكون une cotisation؟ كيمكن لك ديرها. فين كاين الاشكال؟ حيت دابا اللي كياكل دابا، باش نعطيو ال RCAR، ال CMR كي cotiser اكثر من ال RCAR. اذا واحد كياكل فلوسو في ال salaire دابا، ومني كيجي ما كيلقى ما دار والو في l'épargne. واحد كي cotiser دابا، وملي كيسالي كيلقى l'épargne ديالو. ولكن واش كاين الحل؟ كاين، يمكن يكون الحل تقني. انا كنقول لك هذه المقاربة كلها تعالج بطريقة اخرى، en attendant ان شاء الله باش يكون الاصلاح ديال صناديق ديال التقاعد. ولكن كاينه حاجة واحدة اخرى كنطلبها منكم، ما يمكنلكش تفاعل معايا دابا. حاجة واحدة اللي كنطلب معاكم، الله يرحم الوالدين، الا ما خصكم تخدموا على référentiel des emplois compétences، le REC خصو يخرج. علاش؟ لان حنا خارجين في هاد la fonction sanitaire فيها تحفيز، خصنا نعرفوا شنو هما les tâches de l'infirmier، شنو هما les tâches du médecin، وشنو هما les tâches اللي يمكن لهم يديروا بيناتهم بجوج، باش يمكن le système d'information ي intégrer ها، باش كيعرف كل واحد ما له وما عليه. ماشي غدا وبعد تجي تقول لي انا درت واحد la tâche وما حفزونيش عليها، ولكن n'est pas reconnu في ال référentiel des emplois compétences. خصو يخرج دابا، خصكم تخدموا عليه دابا، تخدموا مع الادارة ديالكم باش يخرج rapidement. هذا من جهة اخرى. المسالة ديال l'indemnité ديال ال major et cetera، انا متفق بان il faut revaloriser les indemnités. d'ailleurs le GST فاش جاي avec une revalorisation ديال les indemnités. Le premier conseil d'administration اللي غيدار ديال ال GST، il va définir شحال النسبة ديال التحفيزات اللي غادي تمشي من المردوديه، من المدخول ديال les recettes، شحال les indemnités ديال المسؤوليه، سواء ال directeur d'hôpital. واش عارف بان ال directeur ال CHU اليوم ما كيستافدش حتى هو من الدخول على المردوديه؟ لان ما يمكنلوش، عنده contrat ممنوع عليه انه يستفد من la prime de rentabilité. وكاين واحد اخر قال راه هو من الصباح اللي كيدير la gouvernance، la performance. donc خصنا tous les gens اللي qui sont dans la chaîne de responsabilité تكون عندهم حتى هما une motivation باش يمكن تكون المردوديه اكثر فاكثر، وانا متفق. على هذه المسالة هذه. Voilà.